السلام عليكم الاخوان. اليوم كيف ما كتشوفوا معايا جبنا لكم هاد الشقة هذه الرائعة والرائعه بزاف للبيع بمدينة فاس. هاد الشقة هذه اللي كيف ما كتشوفوا معايا مصلوحه وضاويه وفيها finition اللي واعرة واعرة بزاف، وحتى الموقع ديالها فهو رائع ورائع بزاف. هذه كيف ما قلنا جات مدينة فاس سيدي بوجيده قبل الثانوية ديال العباس بن علي. هذه جات في الطابق الخامس. الشقة اللي مصلوحه ضاويه وفيها finition اللي واعرة واعرة بزاف. عندنا في الدخلة كنلقاو الدخلة هي هذه، نتوما عندنا كنجيو لهنا كنلقاو عندنا هذا الصالون. نتوما الشقة اللي كيف ما قلنا راها مصلوحه وقريبه لجميع المواصلات، حتى الموقع ديالها اللي هو رائع ورائع بزاف. كنجيو لهنا عندنا هذا الصالون. الشقة اللي كيف ما كتشوفوا معايا ضاويه ومشمسه وقريبه لجميع المواصلات. عندنا هذا الصالون، الصالون هذا الصالون كيف ما قلنا. كنمشيو عند نفس هذا الصالون. خليه في البصل عادي. عادي. نسى هذا الصالون. نسى هذا بيت. هذا بيت. هذا البيت. البيت الأول. لا هذا بيت. هذه بالنسبة للثمن ديالها فهو جد مناسب. بالنسبة للثمن ديال هاد الشقة فهو 15 مليون قابل للتفاوض. عندنا هذه الكوزينة كيف ما قلنا. بالنسبة للوراق ديالها فهي عادية، الموضوع ديالها بوحدو كيف ما قلنا جات في الطابق الخامس. هذه الكوزينة. لا هذا حمام، هذا حمام. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.